Les gens، السلام عليكم، toujours مع ال réparation تاع les chaudières. اليوم ان شاء الله عندنا une chaudière chauffe-eau Mirassi. هذه la chauffe-eau Mirassi هذه حبينا نشوفوا كيما نقولوا حنايا option، كاينه option فيها، كاين كيما نقولوا حنا في les programmes تاعهم كاين option، نقولوا حنايا ما على باليش انا تاع تقدر تشوف la chaudière قداه راهي ماشيه، la chaudière la fonctionnement تاعها قداه راهي ماشية في ال chauffage، en même temps قداه راهي ماشية في ال sanitaire، سما قداه ساعة راهي ماشيتها هذه la chaudière. à condition لازم يكون ال programme هذا، تقدر تقول ال programme هذا لازم يكون en permanent، لازم يكون مريقلي صح، يمشي صح، مش كيما حنايا رانا نديرو له réinitialiser كل خطره نعاودو كيما نقولو حنا réinitialiser، سما ما يولي ما يعطيكش الصح، ويعطيك الصح من نهار كيما نقولو حنايا مشات وتكون تمشي بال programme تاعها الصحيح اللي مش مخلطه. كيما نقولو حنايا هنا تقدر تروح هنايا باش ندخلوا للموني تاع la chaudière هذه Mirassi هذه. الموني عندك 221، من بعد دير OK، تروح للموني 200 234، لازم لك le menu 234. 234 هو الموني اللي تدخل به les programmes تاع ال chaudière chauffe-eau. 234 كي ندخلو هكذا عندنا نخيرو باش تلقى les heures اللي مشيتهم هي chauffage، les heures تاع الشوفاج تلقاها في 860. 860 معناها عندنا 800 نزيدو لها 6، OK، نزيدو لها ال zéro، 860 عندنا 776 ساعة كيما نقولو حنا. ها OK، هاي même هي تكتب لك هنا les heures brûleur en chauffage، les heures brûleur en chauffage، هي قالت لك هي هادو نتاع الشوفاج. وكاينين تاع ال sanitaire، تاع ال sanitaire وين تلقاهم؟ تلقاهم في الكود 861، نزيدولو ال un، 861 تعطيك les heures نتاع ال sanitaire. راهي كاتبه 51، لا راهي غير 51، 51 ساعة اللي مشى فيها ال brûleur en sanitaire كيما يقولوا. الخطرة راهي déjà داروا لها réinitialiser، سما راهي عاودت حكمت الاخرين هذو برك اللي démarrات فيهم كيما نقولوا حنا الاخرين بعد ما داروا ال réinitialisation هذه، هذو les heures الاخرين. هذه هي l'option، تقدر تشوف la chaudière كيما نقولوا حنا en cas تجي chaudière من فرنسا والله تقدر تشوف قداه راهي ماشيه، وكل chaudière فيها l'option هذه، كاين اي chaudière فيها l'option هذه كيما هذه كيما رانا ورينا لكم. هذه نتاع ال chauffe-eau تلقاها في 860 نتاع الشوفاج وفي 861 نتاع ال sanitaire. هذه هي، وربي يعاونكم ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.